ها ابو جاسم، شنو؟ اليوم تمارين رياضية، لازم تسجل فريق خماسي، يا فريق سجلت؟ بالمرقه. شنو بالمرقه؟ يا مرقه يا جريندايزر، انا جاي اتمرن، استعد للفطور. ها اي، يلا، هي الرياضة هم مفيدة بكل الاوقات. اي، 1 2 3 قيمر، 1 2 3 تمن، 1. شنو تمن؟ 2. اوه، جوع مبين مأثر بيك. وقف وقف تمن، تعال قاعد، تعال. شنو اليوم الفطور؟ اليوم انا عازم روحي. يا عزمك يا شو أبو عزمك. جاسم، انا ابن عمك ومن حق اعزم روحي، عادي عادي، ترهم. يلا، انا هم ابن عمك، وبنهاية الشهر انا اروح استلم راتبك، عادي، ترهم ترهم. هسه لا ترهم ولا دينار. قل لي شنو هاي؟ هذا الفطور. ادري فطور، هذا قيمر وجبن وبيض، شو القصة؟ انا فاهمك انا فاهمك، هذا الجبن والقيمر والبيض والمربى، هذا شنو؟ الريوق. وهذا التمن والباميه واليابسه، هذا الغداء. زين، وهذا المغطى شنو؟ اقدم لك العشاء، هذا مشاوي، كباب وتكه. وهاي العلاقة شنو؟ هاي يعني شوية كرزات على نساتي البساكي. هاي شوية بين الوجبات. تعتومه يعني. إيه، تعتومة على المية. أبو جاسم، صدق تحكي هواي هذه. إيه، ما يخالف خويا، احنا ناس صيام ونريد نشبع. تدري ايش سويت انا؟ جبت لك الريوق والغداء والعشاء، جمعتهن كلهن بالفطور، شلوني؟ وهاي الدبة شنو؟ هاي بنزين، ان شاء الله من خلص احرقك، غير اني اذن اشرب ماي. ادري انت بشر مبرده محمد، ادري هاي الاكل والماي وين راح تودي بيا معدي؟ لا تخاف، انا توني شاحنها. حبيبي ابو جاسم، يا اخي الصيام فرض وطاعة وصحة للجسم، مو تكبير للكرش، وثاني لازم تقسم معدتك ثلاث اقسام، للاكل وللشرب وللتنفس. اقول لك يا شنو هي ورث مال الخلفوك يوسف، انا انسان اكول. قول. ترى هسه اكلك وافطر بيك. ابو جاسم حبيبي، يعني يا اخي هذا تبذير هواي، واحنا لازم نفكر بالناس الفقراء وبالنازحين، لو كل واحد من عندنا يشيل شوية من هالاكل ويساعد هالناس الفقراء، صدق ما راح يبقى جوعان بالبلد. الله أكبر الله. اذن اذن، يلا يلا يلا، خلينا ناكل. انا بس خليني اروح اجيب رصيد واجي. شو تسوي بيه؟ حتى من تخلص تعتومه والفطور اخابر على الاسعاف. ابد روح، هو مو صوجك، صوج قال لك تفطر. هاي ما مسلوقة، خليني اشوف والله هاي.